تكبير. الله أكبر. ثناء. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تسمية. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. تسمية. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الفيل. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. تكبير. الله أكبر. رکوع میں 3 بار پڑھیں. سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم. تسميع. سمع الله لمن حمده. تحميد. ربنا لك الحمد. تكبير. الله أكبر. سجدہ میں 3 بار پڑھیں. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. تكبير. الله أكبر. تشهد. التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. درود شریف. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك
حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. درود کے بعد کی دعا. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. سلام. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. تكبير. الله أكبر. ثناء. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. تعوذ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تسمية. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. تسمية. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الفيل. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. تكبير. الله أكبر. رکوع میں 3 بار پڑھیں. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. تسميع. سمع الله لمن حمده. تحميد. ربنا لك الحمد. تكبير. الله أكبر. سجدہ میں 3 بار پڑھیں. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. تكبير. الله أكبر. تشهد. التحيات لله والصلوات والطيبات
والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. درود شريف. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. درود کے بعد کی دعا. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. سلام. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.